بسم الله الرحمن الرحيم. يسعد نحن أكاديمية ماسترز النظم الإدارية والمحاسبية أن نتقابل في سيمينار جديد من سيمينارات الأدلة المهنية المقدمة من أكاديمية ماسترز النظم الإدارية والمحاسبية. محدثكم الدكتور عبد الغني فؤاد حسين، المدير التنفيذي لأكاديمية ماسترز النظم الإدارية والمحاسبية. إن شاء الله في هذا الدليل المهني في محاسبة المقاولات. إن شاء الله زميلي المحاسب سوف تجد في هذا الدليل مرجع وافي تستطيع بعد الاعتماد على الله أولا اتباع الخطوات المنهجية الموجودة بهذا الدليل، والتي سوف نناقشها مع بعض تفصيليا دلوقتي، وهنناقش أركان ومحتويات الدليل المهني في محاسبة تكاليف المقاولات. ولكن أحب أكد على سعادتك أن هذا الدليل هو يعتبر خطوة مهمة، إنجاز هو مجاني تستطيع تحميله الآن أسفل هذا الفيديو، موجود رابط التحميل. ولكن لا تنسى أبدا الحصول على اسطوانات المحاسب تكاليف المقاولات المعتمدة. هذه الاسطوانات 3 أجزاء، بشرح لك بنقل لك فيهم مجموعة من الخبرات اللي كان صعب عليها جدا أثناء إعداد هذا الدليل إن أنا أوضحه فيه، لأن هي خبرات استشارية مارسناها في هيكلة النظم المالية الخاصة بشركات المقاولات، وإحدى كمان مراحل حياتنا عملنا كمديرين ماليين في مجموعة من شركات المقاولات. اسطوانات فيديو واضحة، استشارك الخاص مع سعادتك تستطيع الاعتماد على الله أولا، ثم تبدأ أولى خطواتك المهنية من خلال الحصول على دليل محاسب المقاولات المجاني. نوضح محتويات هذا الدليل، وده الهدف الرئيسي من هذا السيمينار. نبتدي خطوة خطوة مع بعض، نتعرف على طبيعة نظام التكاليف في شركات المقاولات. هو نظام تكاليف بحت في شركات المقاولات. عايز ايه بحت دي يا دكتور عبد الغني؟ يعني احنا عندنا مثلا في نظم التكاليف الصناعيه العاديه المشهوره ان هي دي خاصه بالتكاليف، يعني كأن مفيش تكاليف غيرها التكاليف الصناعيه. نظام الاوامر الانتاجيه، نظام المراحل الانتاجيه، مجموعه من نظم التكاليف. طيب ايه الفرق بين نظم المراحل والاوامر وهنناقش بالتفصيل، شارح لك بالتفصيل، وبين نظم تكاليف المقاولات؟ يا دكتور عبد الغني ايه علاقتي بده؟ خش على طول على الدليل وكل ده مشروح والله وداخل عليه موضح، ولكن تأسيس المنهجية عندك، إدراكك لطبيعة الاختلاف بين نظم التكاليف. ما بحبش أنا اللي ياخد حاجة يحفظها كده يفضل ماشي فيها، ما ينفعش. ويقول لك علم المحاسبة ده علم نظري، يقول له أنت واهم لسبب بسيط. إحنا كمحاسبين اديني أي نشاط اقتصادي لا يحتاج إلى محاسب ولو صغير على الأقل مهما كان ضآلة حجم هذا النشاط، لازم يبقى في محاسب. هو يعني محاسب، تمام؟ محاسب يعني يترجم الأحداث الاقتصادية ويحولها إلى بيانات ومخرجات باستخدام العلم المحاسبي يمكن الاعتماد عليه لمتخذ القرار. هو ده علم المحاسبة، سواء تقول لي مقاولات، مستشفيات، فنادق، مطاعم، مش عارف ايه، كل ده هو ترجمة الأحداث الاقتصادية. احنا جايين نجيب حاجة جديدة، احنا نضيف في طبيعة المخرج، نضيف في جودة المخرج المالي، النظام المالي بتاعنا، نساعد متخذ القرار في الشركة. ما فيش استغناء عن المحاسبين، ولكن المحاسب لازم يكون مؤهل. يعني ايه مؤهل؟ ليس فقط يدرك مهام محاسبة المقاولات والقيود والخطة والمستخلصات لا، يبقى فاهم كمان نظام التكاليف، لأن احنا بنترجم أحداث اقتصادية. يعني ممكن حدث يحدث، مشكلة معينة، أمر معين يحدث في المشروع، محل وخاصة في المقاولات محل المعالجة المحاسبية، حل الوحيد ومخرجك الوحيد لتناوله هو إدراكك لطبيعة نظام التكاليف في النشاط. إدراكك لطبيعة نظام التكاليف في النشاط، وده اللي احنا بنوضحه في صدارة هذا الدليل المهني المجاني لسعادتك. تيجي نخش زي ما انت طالب على العناصر الأساسية بقى، اللي هي بنوضح النظام المحاسبي في عقود المقاولات، بنوضح دليل الحسابات في نشاط المقاولات، كيف يكون، ما هي محتوياته وما هي عناصره. بنناقش المجموعات الدفترية باستفاضة في نظام العقود المقاولات والدورات المستندية. ده كده احنا ابتدينا نحدد خط السير، ده الفصل الثاني طبعا، النظام المالي في شركات المقاولات. نتخصص اكتر في الفصل الثالث ونناقش مجموعة مشكلات أعمق في نشاط المقاولات، اللي هي العقود الخاصة بالمقاولات
ونسب الاتمام وما ادراك نسب الاتمام، لان عندنا اكثر من لفظ احنا كمحاسبين بنخلط فيه، نسب الاتمام ونسب الانجاز ومعدلات الانجاز. كل دي امور هنبتدي نناقشها بالتفصيل للوصول لكيف يتم معالجه وتوزيع تكاليف المشروع، اللي ممكن المشروع لحد ما تسيب الشركه يقعد سنه 2 3 قدر الله يعني طبعا ما حققش ايراد. فطبعا معايير المحاسبه حاطط ضوابط لهذا الامر، ووضعت مجموعه معايير نقدر نستخدمها للاعتراف الجزئي بالايراد، وده مشروح بالتفصيل في هيكل نظام التكاليف الخاصه بالمقاولات. ايضا هنبتدي نتخصص اكثر، نوضح مجموعه من المعالجات المحاسبيه الوافيه لكافه عناصر الحركه الماليه والاقتصاديه في نشاط المقاولات. يعني اللفظ ده كبير جدا، خد بالك تحتيه عناصر تفاصيل كتير، عندك المستخلصات، عندك المعالجه المحاسبيه للمستخلصات، القيود المحاسبيه الخاصه بعناصر التكاليف وحسابات الموردين وحسابات المخازن، وكل ده مشروح ان شاء الله في محتويات هذا الدليل المهني تقدر تتعرف عليه بمجرد تحميل هذا الدليل. هتجد ان شاء الله دليل وافي نناقش فيه مجموعه كبيره من الحالات العمليه وكيفيه مناقشه نسب الانجاز ونسب الاتمام الخاصه بالمشروعات، واعداد حسابات استغلال عقود المقاولات، وقياس نظم التكاليف بطريقه سليمه وصحيحه في نشاط المقاولات. اطمئن، هذا الدليل يعتبر خطوه مهمه، نقله محوريه هامه لحياتك المهنيه، هتساعدك هتدعمك، هو مجاني تستطيع الحصول عليه وتحميله الان. لا تنسى الحصول على اسطوانات الخاصه بتكاليف او محاسب تكاليف المقاولات المعتمد. بناقشك بقى، بنقل لك اكتر الكلام اللي ما قدرتش اكتبه، اللي هي الخاصه بخبراتنا الاستشاريه في وضع النظم الماليه في شركات المقاولات. يعني للامانه العلميه في اكثر حالات عمليه كنقاش وتطبيقات اكثر في اسطوانات الخاصه بمحاسب المقاولات المعتمد. استعن بالله، طور مهنتك، احصل على الدليل، لخصه، اكتب ملاحظاتك. في فريق دعم فني كامل سواء عن طريق السكاي بي او عن طريق الواتساب، او انا شخصيا ارد على سعادتك على التليفون المبين اسفل هذا الفيديو. حمل الدليل، ادرك طبيعه النظام الخاص بتكاليف عقود المقاولات، ثق تماما ان انت هتكون سعيد وانت بتقراه. وتذكر، السعاده هي التي تؤدي الى النجاح. الشخص غير السعيد غير ناجح، لن تجد ابدا. وعمر ما النجاح هو الذي يشعر بالسعاده، العكس طبعا. كل شخص بيكون ناجح كل ما كان التزاماته اكثر، وكل ما كان المسؤوليات الموقعه على اكتافه اكبر. فبالتالي انا من جوايا سعيد، مطمئن، ثابت، ولا يوجد سعاده اكبر من فهمي لطبيعه مهنتي. يا دكتور عبد الغني انا شغال في نشاط اخر بعيد تماما عن المقاولات، وماله؟ زيد خبره، ادرك طبيعه النشاط. الله اعلم السنين اللي جايه، تعلم الغيب؟ انا ما اعلموش، كلنا ما بنعلمش الغيب. طور من مهنتك، طور من خبراتك. اللي ما تحتاجوش النهارده هتحتاجه بكره. اللي ما تحتاجوش النهارده هتحتاجه بكره. خد خبره. طب يا دكتور عبد الغني انا رئيس حسابات في شركه مقاولات، يعني بتكلم في 5 6 7 سنين موزع نشاط مقاولات بحت، يعني انا راجل بمارس. طور، شوف. شخص بيدعي ان هناك خبرات استشاريه موجوده في هذا الدليل، في اسطوانات فيديو بتدعمه. اسمع الاخرين، والله اكيد هاخد معلومه 2 10 زياده، زدت خبره خلال مراحل سنين معينه. ارسم لك هدف. حمل الدليل الان، مش هطول عليك اكتر من كده. دليل محاسب المقاولات او الدليل المهني في محاسبه المقاولات هو خطوه مهنيه مجانيه لسعادتك. احرص على تناول محتواه، ذاكره، لخصه، ادركه، واحنا موجودين معاك لاي دعم فني او اي استفسار. حفظكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.